هيبة، أبو هيبة، لو فاكر نفسك حاجة تبقى تعبان، طلعت ولا نزلت مالكش عازة. يا جامد، هتشوف بكرة اللي ملوهش عازة ده هيعمل فيك ايه يا ابو هيبة. حسابك كبير جواكين، واني هحاسبك عليه كله على بعضيه. صعب يا ابو هيبة، صعب. اصل انا ماليش ملكة يا ابو هيبة، لا ليا عزوة خاف عليها، ولا ليا ارض، ولا ليا وطن. لو فكر العزوة مالكة تبقى غلطان. عزوة أبو هيبة هيبة. هو أنت ما عرفتش إن أخوك جاي للغاية عندي وعايز يشتغل معايا؟ يا فرحتك بعزوتك يا أبو هيبة. بقول لك إيه؟ ما تسيب تجارة السلاح دي واشتغل في أي حاجة تانية، اشتغل خطبة مثلا. أنا حوريك شغل الحريم اللي أنت منيهم. فرق بيني وبينك إنك أعمى، ما بتشوفش غير اللي معاه التمن، لكن أنا عندي قانوني. الشمال مالوش قانون يا أبويا. الشمال لو تساب هتولع. هتولع؟ ده كل ما تولع نشتغل أكتر. تجارة يا أبو هيبة والتجارة شطارة. ما هي لو البلد تهمك كنت هتخاف عليها. بطل الوهم اللي انت فيه ده يا أبو هيبة. اللي يبيع ما يخافش واللي يخدم. أقول لك يا أبو هيبة، أنا لو منك تروح تعمل جمعية خيرية كده تحل فيها مشاكل الصعبة. وأنا لو منيك أفتح سيرك ولم فيه تعابين ونسانيس واعمل بيهم نمره. لسه مناخيرك فوق، لسه فاكر ان انتوا ناس واحنا ناس عرب واحنا ملناش جذور. مش كل القديم اثر يا فالصو، مش كل الجذور ليها نسب. انا هقفل عليك وامنعك تغرقنا بشر اعمالك. انا هفضل وراك يا ابو هيبة لغايه لما احط في كل ايد سلاح. اللي هتديله سلاح هاخده مني واضربك بيه. بتحلم وعايز تنسى انك تاجر سلاح زي احلم؟ ايوه، لكن انسى لا. اللي جرب الموت ما ينساش التعبان اللي لدغ، واني ما بنساش. اكين ما بنساش.